السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد في شابتر جديد، ونبدأ في المواضيع اللي مطلوبة كتير في الكومنتس. enzymes. يعني ايه enzyme؟ enzyme is a biological catalyst أو نسميه biocatalyst. زي ما قلت biocatalyst يعني biological catalyst. catalyst يعني عامل محفز. يعني ايه عامل محفز أو عامل حفاز أو biocatalyst؟ catalyst يعني حاجة هتسرع الرياكشن، هتحفز الرياكشن من غير ما تدخل فيه، من غير ما تبقى included جوه الرياكشن. فبنعرفه بقى بالانجلش او بنعمله definition بالانجلش على ان هو ايه؟ هو هو biological substance that accelerate يعني بتزود the rate of the chemical reaction without being consumed يعني ما بتستخدمش or produced ولا هتنتج from the reaction. أي chemical reaction بنقول مثلا إن هو substrate هتتحول إلى product، ده chemical reaction. اللي هيعمل acceleration ده هنسميه enzyme أو البايوكاتاليست ده هيبقى enzyme. يبقى إيه enzyme؟ الenzyme is a biological catalyst أو biological chemical substance that accelerate تحفز أو تسرع the rate of the chemical reaction without being consumed or produced from the reaction. تاني، enzymes are biological catalysts that accelerate أو ساعات بنسميها catalyze اللي هي جاية من كلمة catalysis، accelerate or catalyze the chemical reaction without being consumed or produced from the reaction. زي ما قلنا general فورمولا اللي بنعملها للرياكشن بتبقى ان السبستريت بالانزيم تتحول الى برودكت. بعد كده نتكلم ايه هي البروبرتيز او ايه هي خصائص الانزيمز دي. يعني انا بيبقى عندي كذا حاجه كده لازم تبقى متوفره عشان اقول على اللي قصادي ده انزيم. مش اي كاتاليست هيحفز الكيميكال رياكشن هيبقى انزيم، لان في حاجه اسمها inorganic كاتاليست والانزيم مش inorganic. الانزيمز لازم تبقى اورجانيك، يبقى مش اي حاجه هتحفز الكيميكال رياكشن هتبقى انزيمز. يعني مثلا لو انا بقول مثلا ان انا في اي كيميكال رياكشن محتاج وجود منجنيز، مثلا في الكاربوكسيليزس مثلا الرياكشنز اللي بتعمل كاربوكسيليشن اللي بتضيف كربون دايوكسيد، ببقى محتاج على التفاعل او محتاج عشان التفاعل يبقى يحصل او عشان التفاعل ده يخلص بسرعه برسم على السهم دايما وبكتب تحتيه او فوقيه منجنيز. هل وجود المنجنيز يبقى معناها ان المنجنيز ده انزيم؟ لا، المنجنيز ده انورجانيك، يبقى ده مش انزيم. اتفقنا علشان اقول ان ده انزيم لازم يبقى عندي كذا كاركتر، من اهمهم الناتشر بتاعتي. الناتشر بتاعت الانزيمز دي ان الانزيمز اورجانيك وموستلي بتبقى بروتين. يبقى هي اورجانيك سبستانس تبقى مواد عضويه وموستلي بتبقى بروتين الناتشر. هل كل الانزيمز بروتين؟ ما كنتش قلت موستلي، هي موستلي بروتين. يبقى في نون بروتين انزيمز. من اشهر النون بروتين انزيمز او اهمهم يعني اللي هو الرايبوزايمز. لان هي جايه من الار ان اي. يبقى انا معظم الانزيمز بتبقى بروتين نيتشر، لكن في مجموعه صغيره من الانزيمز بسميها رايبوزايمز، والرايبوزايمز دي بتبقى جايه من الار ان اي، ودي بتبقى بتشتغل اكتر على الفوسفوداي استر بوند. يعني معظم الرايبوزايمز تشتغل على الفوسفوداي استر بوند اللي بتبقى موجوده اكتر في النوكليوتايدز. حضرتك مش فاكرهم او مش فاكر ايه هي الفوسفوداي استر بوند، هستاذن حضرتك هتلاقيني شرحاهم في اول فيديوهات في البلاي ليست بتاعت المولكيول. يبقى تاني اتفقنا يعني ايه enzymes. Enzymes are biological catalysts او احنا بنختصرها وبنقول biocatalysts that catalyze or accelerate the rate of the chemical reaction without being consumed or produced from the reaction. بعد كده اتفقنا ان انا عندي general characters او general properties للانزيمز، اهمها النيتشر، وقلنا most of enzymes are protein in nature except small group of enzymes بنسميهم رايبوزايمز. دول بيبقوا RNA in nature، ودول معظمهم بيشتغلوا على الفوسفوداي استر بوند. الحاجه الثانيه السبيسيفيستي. enzymes are specific. الدنيا مش سايبه، مش اي انزيم يروح يشتغل على اي سبستريت ويكاتالايز اي رياكشن، لا. each enzyme has its own substrate وبيبقى ليه ال own reaction، وهنتكلم عن الانزيم specificity
بالتفصيل والتايبس بتاعتها، لان في enzymes shows absolute specificity وفي enzymes show other degrees of specificity. فهنتكلم على السبيسيفيستي اوف انزيمز بالتفصيل، بس كلهم لازم هيبقى ليهم degree of specificity. يعني مفيش non specific enzyme او unspecific enzymes، لا كلهم shows a degree of specificity، سواء كان من absolute specificity اللي هو بيشتغل على سبستريت واحده بس في رياكشن واحد بس لحد الاقل من كده. تمام؟ يبقى اول حاجه في البروبرتيز النيتشر اللي هي most of enzymes are proteins in nature except small groups of enzymes بنسميهم الرايبوزايمز اللي هم بيبقوا RNA in nature ودول بيشتغلوا على الفوسفوداي استر بوند. الحاجه الثانيه السبيسيفيستي all enzymes show a degree of specificity وانا عندي قلنا في degrees مختلفه وهنتكلم عليها بالتفصيل. النقطه الثالثه البرودكشن. الانزيمز بما انها هي بيولوجيكال او بايوكاتاليست يبقى هي منتجه منين؟ بتتصنع جوه الليفنج سيل. يعني ده معناه ان هي لازم تشتغل جوه الليفنج سيل؟ لا، طب ما في انزيمز شغاله في البلد والبلد بره في السيرم يعني او في البلازما سوري، فده مش في سيل، لكن هي produced in vivo بنسميها in vivo from the living cell but can act outside the living cell. يبقى هي الانزيمز is produced inside the living cell بس can act سواء كان inside the living cell or outside the living cell. النقطة اللي بعد كده التيرن اوفر نمبر. ايه التيرن اوفر نمبر؟ احنا قلنا ان الانزيم وظيفته انه كاتالايز الرياكشن، انه يحول السبستريت اون برودكت. تمام، ايه السبستريت دي؟ السبستريت اللي هي the substance acted upon by the enzyme، اللي هي المدخلات او المتفاعلات او المواد اللي داخله الكيميكال رياكشن او التفاعل ده، الحاجات اللي هيشتغل عليها الانزيم بسميها الايه؟ السبستريت. يبقى the substance acted upon by the enzyme دي بسميها the substrate. تمام، السبستريت دي قد ايه من السبستريت هشتغل عليه ب 1 مول of the enzyme per unit time، ده التيرن اوفر نمبر. الكلام تقيل مش تقيل ولا حاجه، تعالوا نقولها بالراحه. فرضنا ان انا هشتغل مثلا هكسر لاكتوز انزيم، لاكتوز شوجر، شربت لبن وفيه لاكتوز وهشتغل على اللاكتوز ده هكسره بانزيم اسمه لاكتيز. تمام، اللاكتيز بقى هيكسر قد ايه من المولكيولز بتاعه اللاكتوز في المينت، يبقى ده اسمه تيرن اوفر نمبر. يعني مثلا لو فرضنا ان اللاكتيز انزيم ده مثلا بيكسر 10 مولكيولز من اللاكتوز في مينت، يبقى ده اسمه تيرن اوفر نمبر. بايه؟ بالمول، 1 مول. يعني انا مثبت كميه الانزيم، انا حاطط مول من اللاكتيز، المول بتاع اللاكتيز ده بقى هيخلص قد ايه من اللاكتوز في الدقيقه، ده اسمه تيرن اوفر نمبر. يبقى التيرن اوفر نمبر هو الاماونت اوف سبستريت، كميه السبستريت اللي داخله دي اللي هشتغل عليها ب 1 مول اوف ذا انزيم بير يونت تايم. اليونت تايم دي ممكن تبقى سكند، ممكن تبقى مينت، وات ايفر، مش فارقه معايا، لكن ايه اللي انا مثبته؟ انا مثبت كميه الانزيم اللي انا هشتغل بيه، هشتغل ب 1 مول اوف ذا انزيم. يبقى ايه التيرن اوفر نمبر؟ التيرن اوفر نمبر it is the amount of substrate acted upon by 1 mole of the enzyme per unit time. اليونت تايم دي ممكن تبقى سكند، ممكن تبقى minute، وات ايفر. تمام كده؟ يبقى تاني ايه هي البروبرتيز بتاعت الانزيم؟ قلنا اول حاجه في البروبرتيز اللي هي الايه؟ النيتشر اوف ذا انزيم، قلنا هي كلها اورجانيك موستلي بتبقى بروتين ان نيتشر. في حاجات ثانيه زي لما بتبقى الرايبوزايمز، والرايبوزايمز دي بتبقى ار ان اي ان نيتشر ودي بتشتغل اكتر على الفوسفوداي استر بوند. الحاجه الثانيه اللي هي السبيسيفيستي، وقلنا ان each enzyme show a degree of specificity وانا عندي variable degrees of specificity وقلنا هنتكلم عليهم بالتفصيل. بعد كده قلنا البرودكشن، قلنا ان الانزيمز are produced from the living cells but can act inside the living cell or outside the living cell. بعد كده قلنا turn over number. يعني ايه turn over number؟ the number of molecules of the substrate acted upon by 1 mole of the enzyme per unit time، باي يونت من التايم سواء كان سكند او minute. بعد كده عندي المود اوف اكشن. اتفقنا ان الانزيم وظيفته انه accelerate the rate of the chemical reaction، انه يسرع الكيميكال رياكشن. طب هيسرع الكيميكال رياكشن ازاي؟ عن طريق انه هيقلل حاجه اسمها energy of activation. energy of activation اللي هي الطاقه اللي انا محتاجها عشان ابدا الرياكشن، وانا هتكلم على دي وهشرحها بالتفصيل بس مش دلوقتي. تمام، يبقى ان شاء الله غالبا هيبقى في الفيديو الجاي. يبقى المود of
اكشن، ازاي الانزيم بيشتغل، ازاي الانزيم بيأكسلريت الكيميكال رياكشن. اكسلريت الكيميكال رياكشن عن طريق ان هو بيقلل حاجه اسمها الانرجي اوف اكتيفيشن اللي انا هقولها بالتفصيل ان شاء الله في الفيديو الجاي في الانزيمز. تمام؟ يبقى تاني ايه هي البروبرتيز بتاعت الانزيم؟ النيتشر اورجانيك النيتشر mostly are protein in nature except small groups of enzymes بسميهم الرايبوزومز، دول بيبقوا RNA in nature ودول بيشتغلوا على غالبا الفوسفوداي استر بوند. الحاجه الثانيه اللي هي السبيسيفيتي all enzymes show a degree of specificity، واتفقنا ان انا عندي variable degrees وهنقولهم بالتفصيل ان شاء الله. Production all enzymes are produced from the living cells but can act inside the living cells or outside the living cells. بعد كده عندي turnover number، وقلنا يعني ايه turnover number؟ It is the number of molecules of the substrate acted upon by one mole of the enzyme per unit time. طبعا unit time دي ممكن تبقى second ممكن تبقى minute. المود of action قلنا ان الانزيم accelerate the rate of the chemical reaction by decreasing حاجه اسمها الانرجي اوف اكتيفيشن وهنتكلم عليها بالتفصيل. الفيدباك، الانزيم ما بتشتغلش haphazard كده، لان احنا اتفقنا ان في انزيمز كتير عكس بعض، فساعات انا ببقى محتاج ده وساعات ببقى محتاج ده، فهي الانزيم activity can be increased or decreased according to the body needs. يعني انا على حسب احتياجات جسمي الانزيم بقى يزيد في الاكشن بتاعه او يقل في الاكشن بتاعه. فالانزيمز كلها بتبقى regulated، وطبعا معظم الريجوليشن اوف انزيمز بيبقى يا اما allosteric regulation يا اما هيبقى هرمونال regulation. كل الكلام ده هنتكلم عليه بالتفصيل ان شاء الله في شابتر الانزيمز، ازاي اقدر اعمل regulation للانزيم اكتيفيتي اللي من ضمنها ان انا اعمل فيدباك عن طريق البودي نيدز. يبقى نقول تاني اللي احنا قلناه دلوقتي ايه هو الديفينيشن اوف enzymes. Enzymes are biological catalysts that accelerate the rate of a chemical reaction without being consumed or produced from the reaction. The enzymes shows common properties. أول حاجة الناتشر بتاعتها most of enzymes are protein in nature، لكن عندي ناتشر تانية زي مثلا الرايبوزومز are RNA in nature. بعد كده عندي ال specificity بتاعتها all enzymes show a degree of specificity. بعد كده عندي production، وقلنا البرودكشن بتاعتها ان all the enzymes are produced from the living cells but can act inside or outside the living cells. بعد كده قلنا turnover number اللي هو number of molecules of the substrate acted upon by one mole of the enzyme per unit time. اتفقنا unit time دي ممكن تبقى second وممكن تبقى minute. بعد كده قلنا المود of enzyme action، واتفقنا ان الانزيم بيسرع الكيميكال رياكشن عن طريق ان هو بيقلل حاجه اسمها energy of activation. بعد كده عندي الفيدباك ميكانيزم، قلنا ان الانزيم activity can be increased or decreased according to the body needs. تعالوا بقى نتكلم بتفصيل اكبر عن النيتشر بتاع الانزيمز. نتكلم بقى عن النيتشر اوف انزيمز بالتفصيل. زي ما قلنا النيتشر اوف انزيمز معظم الانزيمز بتبقى بروتين نيتشر. البروتين انزيمز دي ممكن تبقى سمبل يعني عباره عن بروتين بس، عباره عن امينو اسيدز بس ما فيهاش اي حاجه ثانيه، يا اما يبقى فيها حاجه ثانيه غير الامينو اسيد ودي هسميها complex or compound or conjugated enzymes. ممكن اقول عليها complex compound or conjugated enzymes، يبقى دي فيها حاجه ثانيه غير البروتين بارت او غير الامينو اسيد بارت. السمبل زي ما قلنا بروتين اونلي، من اكزامبلز للسمبل بروتينز دي او السمبل انزيمز زي الاميليز انزيم او اللايبيز انزيم، ده ما فيهوش حاجه ثانيه غير امينو اسيدز. اما اللي هندي الكومبلكس او هنتكلم على الكومبلكس او الكومباوند او الكونجوجيتد انزيمز هيبقى فيها بروتين بارت وفيها نون بروتين بارت. الاثنين على بعض البروتين مع نون بروتين بسميه هولو انزيم. يبقى الهولو انزيم ده بدل انا كلمه هولو يبقى ده اكيد مش سمبل، ده اكيد يا اما كومبلكس يا اما كومباوند اللي هو كونجوجيتد، يعني ده هيبقى فيه بروتين بارت وفيه نون بروتين بارت. البروتين بارت هسميه الايبو انزيم، زي ما كنا كده في اللايبوبروتينز بنسمي البروتين بارت الايبو لايبوبروتين، يبقى البروتين ده بنسميه الايبو، فالبروتين بارت بتاع الهولو انزيم بسميه الايبو انزيم. اما النون بروتين بارت اسميه الكو فاكتور. الكو فاكتور ده ممكن يبقى اورجانيك وممكن يبقى ميتال. اورجانيك هسميه كو انزيم، او ميتال بقى زي ما قلنا مثلا المنجنيز في حالات الكربوكسيليزس، المغنيسيوم في حالات الكاينيزس، حاجات كتيره قوي. تمام؟ غالبا الاورجانيك دي بتبقى لوزلي اتاتشد وبتبقى غالبا مشتقه من الفيتامينز، لكن انا قلت غالبا يعني مش كلهم، يعني مش كل الكو انزيمز لوزلي اتاتشد ومش كل الكو انزيمز مشتقه من الفيتامينز. يعني ايه كلمه لوزلي اتاتشد؟ لوزلي اتاتشد يعني بتيجي تمسك مع الانزيم، يعني بيبقى الايبو انزيم بس وبيجي الكو انزيم ده يمسك فيه ساعه الرياكشن وبعد ما يخلص الرياكشن يسيب،
يبقى ده بنسميه لوزلي اتاشد، اللي هو بيجي يمسك معاه بس ساعه الرياكشن، يخلص الاكشن بتاعه ويمشي. لكن في اغلبيه الميتالز بتبقى ممكن تبقى كده وممكن تبقى كده، ولو هي بتبقى ساعات بتبقى انتجريتد بارت من الانزيم نفسه، يعني داخله في تركيب الانزيم في تكوينه، ما بتسيبش الانزيم اصلا، ودي بنسميها الميتالو انزيمز. يبقى تاني مش ميتال، يعني لو هي لوزلي اتاشد بتيجي تمسك في الانزيم وتسيبه، يعني زي بتعمل الكو انزيمز كده، بتيجي تمسك في الانزيم ساعه الرياكشن وتسيبه، دي بسميها ميتال اكتيفيتد انزيمز. لكن لو الميتال ده انتجريتد بارت من الانزيم، من جزء من الانزيم، من تركيب الانزيم، بسميه ميتالو انزيم. يبقى تاني الكومبلكس انزيم او الكونجوجيتد انزيمز او الكومباوند انزيمز كلها على بعضها بسميها هولو انزيم. بيبقى فيها بروتين بارت بسميه الايبو انزيم، وفيها نون بروتين بارت بسميه الكوفاكتور. الكوفاكتور ده ممكن يبقى اورجانيك وممكن يبقى ميتال. الاورجانيك ده بسميه كو انزيم، والكو انزيمز بتبقى غالبا لوزلي اتاتشد تو ذا انزيم، يعني بتيجي تمسك مع الانزيم بس ساعه الرياكشن وتسيبه بعد ما تخلص الرياكشن. واغلبيتها بتبقى مشتقه من الفيتامينز، لكن في حاجات مش مشتقه من الفيتامينز زي الجلوتاثيون مثلا، ده مش مشتق من الفيتامينز ومع ذلك بيشتغل ككو انزيم. الحاجه الثانيه ان هي بتبقى انورجانيك، اللي هي بتبقى ميتال ان نيتشر، واتفقنا الميتال دي ممكن تبقى تايتلي اتاتشد او تبقى انتجريتد بارت من الانزيم او تبقى يعني جزء منه، فدي بسميها ميتالو انزيمز. او لوزلي اتاتشد بتيجي برضو تمسك مع الانزيم ساعه الرياكشن وتسيبه بعد الرياكشن، فدي بسميها ميتال اكتيفيتد انزيمز. ميتالز دي كتير زي الايرون، زي المنجنيز، زي المغنيسيوم، حاجات كتيره. طب وظيفه الكوفاكتور ده ايه؟ وظيفه الكوفاكتور انه ممكن يبقى اكتيفيتور، ده بيروح يعمل اكتيفيشن للانزيم، يعني الانزيم ده بيبقى ان اكتف في عدم وجود الكوفاكتور، وبوجود الكوفاكتور بيبقى اكتف، فده هتبقى عمليه اكتيفيشن. او كارير، ان الانزيم ده مثلا وظيفته انه يشتغل دي هيدروجينيز، يشيل هيدروجين، فمحتاج حاجه يشيل عليها هيدروجين. دي كربوكسيليز بيشيل كربون دايوكسيد، فمحتاج حاجه يشيل عليها كربون دايوكسيد، فهيبقى هنا الكوفاكتور ده وظيفته ان هو شيال، بيشيل الحاجه اللي هيشيلها الانزيم دي، ففي الحاله دي بسميه كارير. او ان الكوفاكتور ده يشتغل كدونر، ان انا مثلا محتاج ميثايل جروب فهاخدها من على الكو انزيم، محتاج 1 كربون مويتي، محتاج حاجه من الكربونه الواحده وات ايفر هي ايه، مش شرط تبقى ميثايل يعني، فبرضه هجيبها من على الكوفاكتور. يبقى تاني هي وظائف الكوفاكتورز دي ممكن تبقى اكتيفيشن، تحول الانزيم من being inactive الى active form، او ان هي تشتغل ككارير تديني او تشيل مني الحاجه اللي انا عايزه اشيلها، تديها لي او تشيلها، او دونر ان هي بتجيب لي ميثايل جروب، تجيب لي بتاع ده سلفيت، حاجات كثيره جدا بتبقى دونرز. هو انا مش بشيل من حاجه واحطه في حاجه، ان انا مش عندي تو سبستريتس اشيل هيدروجين من هنا احطه هنا، لا ده انا بضيف مثلا كربون دايوكسيد، بضيف ميثايل جروب، بضيف فوسفيت جروب، فدي هتبقى بجيبها من حته ثانيه. فانا محتاج دونر، الحاجات دي ساعات بتبقى الكو انزيمز او الكو فاكتورز دونرز للحاجات دي. يبقى تاني هنقول بسرعه ان انا البروتين انزيمز بتبقى يا اما سامبل بروتينز فورمد اوف امينو اسيدز اونلي، واكزامبلز كده الامينيز واللايبيز، او الكومبلكس الكومباوند الكونجوجيتد بروتينز بسميهم على بعض هولو انزيم، بيبقى فيها بروتين بارت اللي هو الايبو انزيم بارت، ونون بروتين بارت بسميه الكوفاكتور. الكوفاكتور ده يا اما اورجانيك، والاورجانيك دول بسميهم كو انزيمز، والكو انزيمز بتبقى لوزلي اتاتشد تو ذا انزيم، يعني جيت ان كونتاكت مع الانزيم ساعه الرياكشن بس، وبعدين ليفنج الانزيم بعد الرياكشن، وبتبقى mostly derived from الفيتامينز، واستفدنا ان في حاجات مش derived من الفيتامينز. بعد كده عندي الميتالز، والميتالز ممكن تبقى integrated part من الانزيم بسميها ميتالو انزيم، او لا بتيجي تعمل لوزلي اتاتشد برضه ساعه الرياكشن، دي بسميها ميتال اكتيفيتد انزيمز. وظيفه الكوفاكتورز دي يا اما ان هي بتعمل اكتيفيشن للانزيم، يا اما ان هي كارير، يا اما ان هي دونر. عايزين نعرف بقى ايه هي الكاريرز، الكو انزيمز كاريرز. منها حاجات بتشيل هيدروجين، ومنها حاجات يعني اكتر حاجات اللي بتشيل بتبقى هيدروجين، فانا عندي كذا كارير يشيل هيدروجين. هناخد اكزامبلز للكو انزيمز اللي بتشيل هيدروجين، وناخد اكزامبلز للكو انزيمز اللي بتشيل حاجات ثانيه غير الهيدروجين. يلا زي ما اتفقنا ان من وظائف الكو انزيمز ان هي ممكن تشتغل ككاريرز. الكاريرز دي ممكن تكاري هيدروجين او كاري انذر جروب. من الاشهر ان انا زي ما قلت معظم الرياكشنز اللي بتشيل هيدروجين كتيره قوي في جسمي، او اللي هنسميها اوكسيديشن ريدكشن رياكشنز، دي كتيره قوي، فمحتاجين كاريرز كتير. اشهر الكاريرز اوف هيدروجين
اول حاجه نات ونات بي. نات ده اختصار نيكوتيناميد ادينين داينوكليوتايد، وده نيكوتيناميد ادينين داينوكليوتايد فوسفات. وان شاء الله هشرح تركيب الحاجات دي بالتفصيل في شابتر الفيتامينز. دول مشتقين من النيكوتيناميد او من النايسين، وده فيتامين بي 3. بعد كده عندي الاف ام ان او اللي هو الفلافين مونونوكليوتايد، والفاد اللي هو الفلافين ادينين داينوكليوتايد، ودول مشتقين من الرايبوفلافين اللي هو فيتامين بي 2. بعد كده عندي الكو انزيم كيو، والكو انزيم كيو ده ممبر في الالكترون ترانسبورت تشين او سلسله نقل الالكترونات اللي موجوده جوه الميتوكوندريا. الهيم، والهيم مش في الهيموجلوبين، الهيم في الهيموجلوبين بيشيل اكسجين مش بيشيل هيدروجين. الهيم في حاجه اسمها سيتوكروم، السيتوكرومز دي برضو موجوده جوه الالكترون ترانسبورت تشين اللي هي سلسله نقل الالكترونات بتاعه الميتوكوندريا، وانا شرحت الاثنين دول بالتفصيل في الالكترون ترانسبورت تشين في الشابتر بتاع البايو انرجيتكس. بعد كده عندي اللايبويك اسيد او اللايبوويت، وده برضو بيشيل الهيدروجين. الجلوتاثيون وده من اشهر الانتي اوكسيدنتس اللي الجسم عشان امكانيته ان هو يبقى هيدروجين دونر وهيدروجين اكسبتور. وفيتامين سي وبرضو بيشتغل كانتي اوكسيدنت. يعني شوفوا ده مشتق فيتامينز، ده لايبويك اسيد برضو من فيتامين بي كومبلكس وفيتامين سي. تمام، عشان احنا قلنا ان في كو انزيمز كتير بتبقى جايه من الفيتامينز، بس في برضه زي ما شايفين السيتوكرومز والجلوتاثيون دول مش فيتامينز. يبقى تاني الكاريرز اللي بتشيل هيدروجين اكزامبلز ليها الناد والناد بي، الاف ام ان والفاد، الكو انزيم كيو، الهيم في السيتوكروم، اللايبويك اسيد، الجلوتاثيون وفيتامين سي. الحاجات دي بتيجي انيومريت مثلا 3 or 4 carriers that carry hydrogen او responsible for hydrogen transfer. فيبقى انا عارف ايه هم الكاريرز بتوع الهيدروجين. بعد كده في كاريرز ممكن تشيل انذر جروب، مش شرط تبقى شايله هيدروجين. زي مين؟ زي التي بي بي. تي بي بي دي اختصار ثايامين بايروفوسفات، وده مشتق من فيتامين بي 1. التي بي بي ده مسؤول عن انه ينقل يا اما كيتون جروب اللي هي السي دبل بوند او الكربون دايوكسيد جروب. يبقى الثايامين بايروفوسفات او التي بي بي ده بيشيل ايه؟ بيشيل كيتون جروب او بيشيل الكربون دايوكسيد جروب. تي اتش 4 ده اللي هو تترا هيدروفوليت، تترا هيدروفوليت سوري، هو تي اتش اف 4 او ساعات بنسميه اف اتش 4. الاف اتش 4 او التي اتش اف، التي اتش اف او الاف اتش 4. اف اتش 4 ده يعني تترا هيدروفوليت. تترا هيدروفوليت، تترا يعني 4، هيدرو يعني فيهم هيدروجين، وفوليت هو الفوليك اسيد. تترا هيدروفوليت هو الاكتيف فورم اوف فوليك اسيد. والتترا هيدروفوليت ده مسؤول عن ال1 كربون مويتي. ال1 كربون مويتي ترانسفير من الاسئله المهمه جدا على الاندر جراديويت وعلى البوست جراديويت ليفل كمان، ودي هشرحها بالتفصيل ان شاء الله في الفيتامينز. يبقى تاني التي بي بي او الثايامين بايروفوسفات اللي هو جاي من فيتامين بي 1 ده مسؤول عن نقل الكيتون جروب او الكربون دايوكسيد. تاني حاجه اللي هو التترا هيدروفوليت اللي هو الاكتيف فورم اوف فوليك اسيد، ده مسؤول عن ال1 كربون مويتي ترانسفير. يعني ايه 1 كربون مويتي؟ دي 1 كربون مويتي ان انا هنقل جروب فيها كربونه واحده. ايه الجروب اللي فيها كربونه واحده دي؟ الجروب اللي فيها كربونه واحده دي ممكن تبقى كده CH3 او كده CH2 كده، او CH ومعاه دبل بوند. يعني اي حاجه، اي جروب هيبقى فيها كربونه واحده دي بسميها 1 كربون مويتي. زي ما قلت انا هشرح الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله في الفوليك اسيد ميتابوليزم. ده التترا هيدروفوليت. البايوتين طبعا الفوليك اسيد برضو ممبر من فيتامين بي كومبلكس. البايوتين برضو ممبر من فيتامين بي كومبلكس، ده مسؤول عن الكربون دايوكسيد ترانسفير. واحنا كنا قلنا ان اي كاربوكسيليز رياكشن، اي رياكشن بضيف عن طريقه كربون دايوكسيد جروب، بيبقى انا محتاجه اضيف دايما البايوتين. بعد كده عندي البي ال بي او البيرودوكسال فوسفات، والبيرودوكسال ده اللي هو فيتامين بي 6، ده مسؤول عن نقل الامينو جروب. عشان كده كتير قوي بستخدمه جوه البروتين ميتابوليزم. بعد كده عندي الكو انزيم اي او الكو انزيم اي اس اتش، وده احنا واخدين ان هو بينقل اسايل جروب. اسايل يعني اي عدد من الكربونات بقى. يعني انا قلت الفوليك اسيد بنقل كربونه واحده، لكن اسايل كربونه، كربونتين، 3، 4 مش فارقه معايا، دي اسمها اسايل جروب. فالكو انزيم اي بيشيل اي عدد من الكربونات دي بسميها اسايل كارير كو انزيم. اما فيتامين بي 12 ده مسؤول عن نقل او انه يشيل الميثايل جروب. يبقى دول الحاجات اللي هي بتستخدم في نقل حاجات غير الهيدروجين.
نقولهم تاني. التي بي بي اللي هو الثيامين بايروفوسفات، وده جاي من فيتامين بي 1، ده مسؤول عن نقل الكيتون جروب او الكربون دايوكسيد. تترا هيدروفوليت او هو الاف اتش 4، ده الاكتيف فورم اوف فوليك اسيد، وده مسؤول عن ال1 كربون مويتي ترانسفير. بعد كده عندي البايوتين، واحد من الممبرز اوف فيتامين بي كومبلكس، وده مسؤول عن الكربون دايوكسيد في عمليات الكاربوكسيليشن. بعد كده عندي البي ال بي او البيرودوكسيل فوسفات، وده مسؤول عن نقل الامينو جروب، وعشان كده قلنا ان هو كونسيرند قوي جوه البروتين ميتابوليزم. الكو انزيم اي اس اتش مسؤول عن الاسايل ترانسفير، واتفقنا ان الاسايل ترانسفير يعني اي عدد من الكربونات. بعد كده بقى عندي فيتامين بي 12، ده مسؤول عن نقل الميثايل جروب او الميثايل كارير. يبقى احنا اتكلمنا في الفيديو ده عن الديفينيشن اوف انزيمز، هي البروبرتيز اوف انزيمز. اتكلمنا عن النيتشر بتاعت الانزيمز بالتفصيل، والبروتين ده ممكن يبقى سامبل وممكن يبقى كومبلكس وكومباوند. وبعد كده اتكلمنا عن الكو انزيمز، والكو انزيمز دي ممكن تبقى تشيل هيدروجين، وقلنا اكزامبلز ليها، والاذر جروبس وقلنا يبقى هيدروجين ليها، وقلنا ده سؤال مهم. كده خلصنا اول فيديو في الانزيمز، واشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله.